إلهي ومولاي. إلهي ومولاي، لئن لجأ غيري إلى غيرك فأنا الذي لا ألجأ إلا إليك، ولئن استعان غيري بغيرك فأنا الذي لا أستعين إلا بك، ولئن توكل غيري على غيرك فأنا الذي لا أتوكل إلا عليك. مولاي، كفاني فخرا أن تكون لي ربا، كفاني فخرا أن تكون لي ربا، وكفاني عزا أن أكون لك عبدا. مولاي، مولاي اجعلني أغنى خلقك بك وأفقر عبادك إليك. إلهي لا تحرمني من لذة القرب منك في الدنيا ولا لذة النظر إلى وجهك الكريم في الآخرة. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس، أنت رب المستضعفين وأنت ربي، إلى من تكلني؟ إلى بعيد يتجهمني أم إلى عدو ملكته أمري؟ إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي، غير أن عافيتك أوسع لي. أعوذ بنور وجهك الذي أضاءت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة من أن تنزل بي غضبك أو يحل علي سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل حبك أحب شيء إلي، وخشيتك أعظم الأشياء عندي، واقطع عني حاجات الدنيا بالشوق إلى لقائك. وإذا أقررت أعين أهل الدنيا بدنياهم فأقر عيني بعبادتك. اللهم إني أسألك حزما في لين وقوة في دين وإيمانا في يقين ونشاطا في هدى وبرا في استقامة وكسبا من حلال. اللهم إياك أعبد ولك أصلي، فاجعل الشفاء في جسدي واليقين في قلبي والنور في بصري والشكر في قولي وعملي والذكر آناء الليل وأطراف النهار على لساني أبدا ما أحييتني.
اللهم إني أسألك، اللهم إني أسألك زيادة في الدين وبركة في العمر وعافية في البدن وسعة في الرزق وتوبة قبل الوفاة وشهادة عند الوفاة ومغفرة بعد الممات ويسرا عند الحساب وأمنا من العذاب ونصيبا من الجنة ونظرا إلى وجهك الكريم. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا وإيمانا ثابتا لا يزعزعه بلاء الدنيا، والحمد لله رب العالمين.